أعزائنا متابعينا، طبعا اليوم نجدد اللقاء حول برنامج وتاريخ النجف الأشرف. طبعا هذا اللقاء ليس بالثاني، طبعا هو كان هناك لقاء سابق وكانت عندنا عدة لقاءات سابقة، وهذا اللقاء أعتقد الرابع ويا حضرة أبو زهير حج مسلم ويا حضرة أبو جون حج محمد روضة، ليكون الشرح والمتابعة حول البيوت المجاورة إلى بيوت السوق. الجبل، السوق. هذا بيوت الجبل. الجبل. هذا طبعا احنا صار راح ندخل الى طبعا بيوت مدخل محلة الحويش. طبعا ابو زهير نتشرف به ونتشرف بابو جاسم محمد روفر. ابو زهير، شنو الذكريات ذكريات. على البيوت القديمة اللي هي والمحلات مال السوق. اللي كانت مجاوره والبيوت القديمة حول محله الحويش المجاورة الى طبعا الى منطقة الحويش. طبعا احنا هسه حاليا واقفين على واقفين اعتاب بالشارع. على اعتاب السور. السور. سور الحويش، تمام ابو إيه زهير. بالفلكه الاولية. شنو ذكرياتك على هاي البيوت ابو زهير؟ بلي. اول ما نبدي ايه. مسلم روضة بالزويه نجار كان. كان بهاي الزويه. هاي بلي. الزويه ايه. كان بيها نجار. نعم. عرفي؟ بلي. مرة تعدى. يعني اسمع، اسمع، اسمع. بلي. مرة تعدى الشيخ احمد الوائلي الله يرحمه. الشيخ احمد الوائلي. هو يوم العيد اي. مخلي تعزه مالته. خوش. بكره مال احمد الوائلي. منو؟ مسلم روضة. مسلم روضة. اي. قال له شيخ احمد: يا ابو حسن، شنو هاي؟ مو عيد اليوم هاي؟ قال له: روح، انت مالك شغله. هو ما يعرف مسلم روضة. إيه، لا يعرفه. لا، هو ما يعرف الوائلي. إيه. هو لا، من هو- يعرفه. يعرفه. يعرفه الشيخ، بلي. آه، يعرفه. إيه. صور عنده هواي. ايش قال له الشيخ احمد؟ ايش قال له؟ إيه. قال له ايش قال له بالله؟ قال له: روح مالك يا شغله. مسلم، حسب ما يسولفوها اهليتنا عم ابو زهير. إيه. يا مسلم، ما يصير مشغلني بيوم العيد. يوم قال له العيد. روح. يا قال له: أبو روح زهير. مالك تفضل شغله. أبو زهير. عربي. اي ابو زهير. نصعد من مسلم، اكو دوران عريض صغير بحوش، خلينا نصعد فوق. اي، خلينا نصعد هسه، احنا هسه هنا. هذا. هذا هسه حاليا فندق سيد عباس الكفنوي. ايه. من ايش كانت البيوت هنا؟ اتذكر البعوفي كذا. لا، ماكو البعوفي. يلا خلينا نطبق، يلا. كان شو اسمه حسين قربه، ابوه، نسيت اسمه ابوه. اي نعم. بيت قربه. بلي البقر. حسين ماخذ اخته. إيه. سعيد تويج. نعم. ابو حميد. بلي. وماخذ اخته خضير ابن ابراهيم الشعباوي. نعم. يعني ابو نجم قربه، ابو الادوات الصناعي. لا لا. اي، من ناصر، اي. عرفت ابو عيني؟ زهير، خلينا نمشي من هنا. هذا نشوف لنا- الدورة. ابو زهير يعطيك النسيب ويعطيك ايه. منا ابو زهير، منا مسنون يصرفون البيوت صورنا المحلات. البيوت نون. اي، بلي ابو زهير. ما كان بيوت هنا لانه كلن حواش كان. لان سابقا كلنا بيوت. راجعات للدوران. اي طبعا. حواش كان راجعات للدوران. اي بلي أبو زهير. الدوران قلت لك بيه إيه. حسين قربه، ابو حسين قربه. نعم. وسعيد جاحم. نعم، سعيد. اخو حسن جاحم. سعيد. أبو إبراهيم. ابو ابراهيم، نعم. عرفت؟ بلي. وحساني وعبش وجاسم. إيه. بيت مريطي. نعم. ابو مريطي. من بيت مريطي. عرفت؟ ذولا كان هنا بيتهم دوران صغير. بلي. عرفت عيني؟ وبصف الدوران هذا العقيد. هذا العقد، ايه. رحم الله والديه. إيه. هذا هنا اكو حوش صغير هيك، كانوا بيت هندي، قاسم الهندي يسموه. هذا حكيك خمسينات ابو زهير؟ اي. هذا لا. حكيك لا لا، خمسينات، بالاربعينات. اربعينات يعني، بعدك بالأربعين. كنت صغير. بعدني شباب. إيه، انا نعم. إيه. بلي. بالاربعينات. نعم. هذا حوش شو اسمه. تعال مرتبط وين دولان. هذا حوش بيت هندي. محمد، لا، هذا بيت هندي. هذا هندي ركن. هذا حوش محمد مشي، ابو عبودي، ابو جبور. ها ها ها. ابو كريم. بلي بلي. بيت مشي. نعم. يعني حميد مكي النجار. لا يا ها ها ها. لا، ابو مشي واخوه. مشي. عموماً. اخوه جاسم، ذولا كانوا يشتغلون. إيه. جاسم ومحمد. نعم. ملايه مال الماي. يجيبون ماي من المشروع يبيعون على الحواش. اسمع ابو مصطفى. اي. الماي يعني ليش من يجيبون ماي قرب. انت قرب. شنو سؤالك لابو زهير جاي مثلا؟ يقول لك الماي كان يجيب الماي يعني من سقط. يجيبون الماي ابو من زهير؟ يعني المشروع. ما كلوا هذا يعني. المشروع اللي بالجديد. هذا المشروع اللي هناك. هذا اللي خلينا هنا. نفتهمها. يم بيت يم بيت فخر الدين. فخر الدين، اي. ايه. يعني يجيبون- دول الملاية عمي يدقون الباب، يترسوا لك شنو؟ يترسون قدورتك. بدورة البيت. الحبوب يترسوها. إيه. يعني ماكو لول بالبيت. ماكو. حلو. دول ما كان عندنا زين من الملاية ذولا يكفون النجف. اي كفو. احنا نقعد هنا. هذا حدث. نقعد هنا نجيب لهم الماء من هناك، يعطونا فلس من المشروع، نجيب نعبيهن من هناك القرب على الحواوين. عرفت، نجي نعطيهم اياه، هم يندلون الحواج. يعني ما كانت اكو لول سابقا. أبد، ولا أبد. بوريات. إيه، يعني شلون السماء الارض يعني زين بهاي الحاله. بلى ابو زهير، تفضل. يروحون للحويش، للعماره. عرفت، عندهم معاميل يودون شو اسمه يودون يبيع لهم ماء، يبيعوا لهم كان ماء. سابقا احنا علينا نجيب لهم. عليكم تجيبون. يدزونا. ومن يخلصون يعطينا فلس فلس. فلس فلس. إيه. عانى. ايش تعني لكم كانت العانه والفلس بذيك الفتره؟ وايد. يعني مبلغ هواي. وايد. بلى، تفضل ابو زهير. عرفت؟ تفضل ابو زهير. ومن هذا العقد قبل مهدى عتوق. ابو زكي هذا الكتل المصري. هذا كتكان قبالك التكان ذاك الركن ماكو. بلي. قبالك، عرفت؟ بيت بوهان السلامي بصفه. بيت حجي حجي بوهان. سكرتني، مو حجي بوهان، جواد صفه بالدولة. علي السلامي. صف. صفه بالدولان، جواد ابو علي جواد. وهذا الحوش البيت غني شريده. السلام عليكم. بيت غني شريده. السلام عليكم حجي هاني، شلون؟ هذا كان البيت حجي غني شريده، عيدان شريده، كاظم جواد شريده. بس اجى اشتراه حسين دوقي من عندهم، من غيرهم، ما من عندهم، ايه ما يدري. من حلاليق النجف قديم. المشهورين حجي هاني. ربيت حجي هاني. اشتراه. عمره 6 سنين. هذا هاني ماخذ بنت حسين دوقي. هذا هاني. إيه ابن دوقي، وانا صار لي 100 سنه ما حاكيها. اريد نضحك احنا. ايه. عرفت؟ يجي وراه بيت كانوا بيت الاحسن. هذا لو من بيت الاحسن لو بيت السميسي. لا، الاجل بيت الاحسن. ما عنده احد، بس هو وخواته قاعد. هذا هنا. اشترى حوشه، سووه الفندق، هذا الفندق. لا، كان صالح العبادي. السادس. بعد. هذا شوفه. بلي. هذا الفندق البيت كاظم، هذا الفندق البيت كاظم. الاحسن، وراحوا قاعوا وشو شلون ما دخل. وشو شلون ويا ابو جون. لا لا، الله يطيل بعمرك. ذولا بيت صالح العبادي. ذولا صالح العبادي. ذولا بيت صالح. ابو شو اسمه. عندهم سرداب، عندهم جوام ويحوشون بيها. عباية. امشي تلتقي بهم ابو زهير. اصدقاء. انا قعدتنا هنا. حجي مو محي، صديقك حجي محي. ايه. من ابو ابوه؟ ابو ابو صالح. ابو صالح. صالح مولود هنا؟ ابو لواء. إيه. والله لطيف أدري. صالح. ايه. وابن صالح الثاني اخو محي سليم. سليم. معلم. نعم، بلي. يعرفوا. زين عم ابو زهير، انت من الناس كنت تقطف لي درهم ربع. اجي فرحان من هنا، عمري 6 سنين، اشتري واحد اسمه حجي عبدك، في ذاك الوقت عمره 100 سنه او 90 سنه، هسه انا بجيلي ذكره. خاف جواد خطيه يعطيني البقال. موطن من الكبوس. عبدك ما ذكرت عبدك. مو على بالي. لا لا، مو بان. يقولون من ابو العبادي. مو موضوع لسه هذا. لا، على لا. كل، بلي ابو عرفت زهير. عيني؟ ايه. نجي من بيت صالح العبادي، اكو حوش، خلينا ننزل جو. ايه، ننزل منا. منا جدي. دير منا. بالك، اعطيني ايدك. منا. ترى هاي شو اسمه هذا اللي بيها خميقه يا معود. عليك. دير بالك، اكو حوش كان ماخذه صديقي ابو اسراء. دير بالك انت. عبد الله بن خضير شبع. هذا ما خضير شبع، اي. ابن خضير شبع. عرفت؟ هذا سلم الحوش وراح كان مطارد. راح للكاظم قال له لا، شرد. من سفروه. قبل الحكومه. اي. مطارد. اي. عبد الله منو صار؟ من الضامين كانوا؟ هو شرد والحوش خذاه السلامة عبد الله. خلى بيه جومه بي وقام يحوج. منو حط عداوته؟ حافظ عليه، اي. حط عداوه ويا عبد ما الله. لنا علاقه عداوته والله. ما مو خذوه بالامن؟ ايه. اخذوه الامين. ايه. يعني شغله امنيه، اي. امنيه، اي. عداوته، امنيه. إيه. حمود كريدي. اي. اصعد نوني. هذا بالامن. ايه، أوف. خذوه، ايه، عوفوا عوفوا. ايه، أوف. ايه، بلي ابو زهير. عشيقة. عرفت؟ واكو زويه هنا هذا الحوش. دير بالك، محمد منا. اي خاف عليه معود. يلا. اي عمي، اي. روح حساب راح. هذا مال بيت اللي قلت لي بيه النجار بابيته من هناك من الدولة. لا لا لا. ابو قمره؟ هو ها. قمره. ابو قمره ذولاك. ابن قمره اشترى الحوش مال علي الخياط. اي. نصيح له علي عوض. بلي. اشتراه من اشتراه؟ صباح قمره. صباح. وبصفه بيت حسون النجار قلت لي. اي والله ما ادري. بيته من الدولة. نعم. بيتهم بيت ابو مكي. ايه. بيت النجار. موسى شربه ما ذكرت لنا يا موسى شربه. ابو تكليف. هذا هناك. اي ذكرته. لا ذكرته. بلي. الناس هم. لا لا بيت النجار بيت ابو علي بالدولان. نعم. راح عن بالي من الدولان. والله نسيته. هاي هنا كانت زويه. ايه. من قاعد بيها؟ حوش صغير قبه واحدة. صالح ابو وثاق. شوي. بلي بلي. عربي؟ بلي بلي ابو زهير. ولو بصفة من هناك مطلعين بابيه على هالصوب. مسوين مسبك مال دبس. نعم. كريم شربه وجواد شير علي، جودي شير علي. ابو شير علي. ذولا يعصرون تمر. يطلعون دبس. والباقي ودوا والتمر العصاره مال التمر يبيعوه على ابو الصخول. نعم. وقسم من ربعنا العدة صخله العدة صخال يجون يشترون من عندهم. بلي. عصارة. العدة حيوان. الحيوان كيف على العصاره؟ نعم بلي. زين عم ابو زهير احنا نستغل معرفتك ونستغل ثقافة عقليتك وكبرتك. إيه. ليش يسمونه مسابج؟ مسبج يسبج التمر. عدل. يسموه مسبج. ولو خاف احنا مو من ضمن. لا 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 يسبشون التمر. تبغى بس العصاره. ايه. مال التمر. نعم. يبيعوها على الحواوين. والدبس الدبس بالصفريه يعني فوروها. يسموه شارع المسابج. شارع ما اعرف ما اعرف. سوق المسابج. سوق المسابج. يعني هناك شارع المسابج. سوق المسابج. يعني هم يسوون دبس. احد افرع سوق الكبير. من بيت شو اسمه انت ليش تروح تسال هناك؟ ايه. هذا الشارع هو مال اربع لون ماكو. تفضل. هذا الشارع رابع شارع كان مسبش للبخطار. البخطار. يسموه مسبش البخطار. رابع شارع يم بيت حميد الشريس. بلي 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 بلي. يعني انا حتى هاي الحواش الله يبين بعمرك. ايه. وين خلصنا من هنا؟ هذا الساشن. هذا الدولان. ايه. مال بيت حجي عبد الله كريم الحداد. ايه. اخوه ذولا. سعيد الحداد، عبد الله ابو نجيم، ابو ميري، ابو حسن. اواش تجيب لي هذول اولاد كريم. اولاد كريم. اولاد عبد الله منو؟ نجم وسعودي وهلول ورزاق. نعم. الله يرحمه. ماتوا كلهم. الله يرحمهم. عرفت عيني الدولان. هذا الدولان. هذا الدولان. وهذا اللي بصف الدولان لهنا أنا مو من هناك. منا مال فؤاد كان معلم يلعب حديد. بلي. بيت الاصلي تدوين بالعقد مال السيستاني. نهل البراق هو. بلي بلي. ما دبلحوي. هذا بيت اهله هنا. شرد وين؟ شرد للشمارة. بلي بلي. سكن بالشباب. هذا البيت عمك كلش قديم عم ابو زهير. وين؟ هذا هو هذا على الدنيا. هذا والله هذا مو مسفرين. ما المسفرين. مسفرين يا عم. لا عدلوا. عرفت عيني هذول المقبرة. وين هالمقبرة؟ صور المقبرة. ليش المقبرة ذيك؟ بعد المقبرة. ايه. ها هذا عم محمد سلمان من الدولان الطب الدولان حوش البو تويج. اي. ام حجي حسن تويج. بل. تسوي لنا الصرة. ايه. هذا واحد روحه تلعب. ولديهم هيك. بالدولان بيتهم من هنا. وابو دعبول همات. طالب النيار. وبيت طالب النيار. بيت طالب النيار احمد النيار. احمد النيار. ابو احمد ومحمد ابو هادي. وابوهم حج عبد. نعم نعم نعم. الله يرحمه الحج. وين المقبرة؟ هاي المقبرة هي ذيك المقبرة. هاي المقبرة هاي بيت وين؟ بيت عم محمد سلمان. ذولا بيت خالي. المقبرة باع على اهل الكاروم. ابو علي، ابو جاسم، ابو حيدر الروضة. بيت الصغير انا، بيت الصغير انا اللي اشتروها من اهل الكاروم. نعم. ودفنا واحد بيها. هذا. ايه. هذا البيت خالي. هذا كان بابيته على الدولان. ايه. ابو يعني الدولان من جوا الله يخليه. ابو مصطفى. ابو مصطفى. هذا كان بابيته على الدولان من هناك. على الدولان. الدولان ايش بيه؟ بي حوش سلام. السلام عليكم. حوش بيت خالي هذا. الله يحفظه. المقبرة. وبي حوش بس سيد علي الجزائري، ابن عم هذا سيد محمد الجزائري. ابو سيد طاهر. على من بعناه. كان المن هو كان جدي محج محمد باعه على سيد علي. سيد علي على من باعه؟ على واحد افغاني. الافغاني من خذ بته؟ خذ بته رسول العكايشي. عند ابن رسول مهدي، نصيح له مهدي الهندي. رادوش خوش رادود، حسه حلو. مهدي. مهدي وعباس الشجيري. الطور سيد كانوا مقابشي. رحم الله والديه. هسه بالبصره مهدي. مهدي بالبصرة صحيح، فترة اتوسل بي انا مقهور عليه خوش ولي. رادود. وصارت له قضية مو تمام. عموما. لا. مو موضوعنا. ما بيها الله شيء. طلعه. إيه، مو الله موضوعنا طلعه. أبو إيه. سوى. الله طلعه. اي خطيه تعذب هو. يقول بالمكان اللي انتعيت بيه قلت له انا كل شيء مو مسوي، ليش هيك حبتوني؟ هذا شنو ابو زهير؟ هو هذا حوش سيد. هو هذا حوش الجزائر. يعني هذا بيت الجزائر. راح نوصل الساحة. وهذا بيت محمد سلمان روضة. ابو باسم روضة، ابو حيدر. بيت الجزائر بابين بي بابين. باب بنانه وباب ليشه. تعال شوف. هسه وصلنا احنا بصف الساعة مجاور بيوت البروضه. هو حدنا لهنا. ايه حدنا لهنا، هو حدنا. لا نطب لهنا، انا اعطيك معلومات على بيتنا. ايه sorry. هذا البيت قلت لك هذا بابين بيه. باب عسور وباب بالدولان. هيك صوره، وين انت جاي؟ هيك صوره. باب بالدولان، ذاك الدولان. ايه ذاك الدولان. ذاك ويا الدولان. شلونك حمزة؟ شلون صحتك؟ يعطيك العافية، يرحم. هلا هلا، شلونك؟ شلون؟ يا ابو زهير. القباله بيوت حج علي. هسه قاعد بيه مسلم جاحم. الرجل هاي. انت وين مولود؟ انا بهذا الحوش. وحج وحيد وين مولود؟ البابيه هذه. جد ابوك. هذا بيتكم ابو زهير، هذا بيتكم. هذا بيتنا. بس هاي بابيته. هاي بابيته. هاي موجودة. هاي بابيته. هذا التكان ماكو. هذا التكاني. هذا سامر هو البيت. هذا الحوش عندنا. بس اللي قاعد بيه منو؟ بنت خالة ابني. بنت خالة بنت محمد خشي. نعم. بنت محمد بن ناجي خشي. بن ناجي خشي. عمتي هو. رفيق بابيته من انا. وهذا حوش الركن كان الحج طاهر. حج طاهر. حج طاهر نسيبنا عيساوي. ايه عرفت يا ابي؟ ابو زهير احنا هم راح كذلك كنا هاللقاء ابو زهير وزحمناه او زحمنا ابو جون واحنا انا هذا طبعا انا اشكرك لك ويخلي ولادك ويحفظك. الاحترام مالك مال تحترمني ازيد اللازم. يعطيك العافية. هي هاي ازيد من هاي ما اقدر اقول لك. اي الله يحفظك. الاحترام. لا احترام قدام الناس، يعني وين ما الاقيك تتلقيني. انت ابونا ابو مصطفى. انت تفرض نفسك ما تقصر ما تقصر، يعطيك العافية. نشكرك. روح جيب لنا ما اقول ابو مصطفى. اي مداخله شوية. يعني هذن هسه هاي مربع الحج علي يفصلها منه بيت بيوت عم كريم الحداد. نعم. الختم مال حج علي، يعني حج علي عندك حج علي وحسن فليح، هاي بعدين وحسن فليح هذول اخوه. هالدور منو عندك؟ هالدور عندك محمود وعندك عبودي. دول ببغداد. عبودي ابو عماد. دول كلهم هنا. ايش عندنا هالدور؟ عندنا حج علي كان يطلع الحجاج منا. يعني كانوا شنوبه مال الحجاج. منو هو حج علي؟ يصير جد ابو ابوي. يصير ابو بيبيتي، ام ابويا. تفهمني؟ الختم مالته مال الحج والاوراق والمواثيق اللي يريد يستفسر عنهن ويشوف بعينه يعني كتراث. يلقاهن بالمتحف مال سيد حسن الحكيم. حلو. طلبهن من عندنا وجزء من الاوراق ابو مصطفى. القديمة. طبعا عمار الطالب موجودات حاليا عند بيت خلف روضة بحوزه عمار ابن الشيخ خلف روضة. نعم. لان هم جزء من التاريخ. هذا هاي التنبيه للمتابعين. اشكرك واشكر ابو زهير على هذا، ونشكر مصورنا منتظر الحار. لقاء قيم. بلي بيت حج كريم الحداد اشتروه من طاهر. نعم. طاهر كان جابي بالمصلحة. بلي. كان من حوش من كان حوش حسن ننو. بيبهاني. بس امه سودة. هو طالع على امه هو واخوه. اسود اسود. نعم. اشكرك ابو زهير. قال له عم حسن، قال له لك تعال اقعد وانا اروح اشهد لك. الحوش حوشكم مو مال طاهر. اشتراه منو حجي كريم من عندهم. الله يرحمهم كلهم. إيه، الله يرحمه. ويرحمك ويحفظك. ويطلع طلع اخوه، طلع اخوه. شكرا جزيلا ونشكر. يرحم هادي ويرحم محسن، يرحم ابوك، يرحم راضي، يرحم ابوك كذلك، يرحم ابيك، يرحم كل اماتنا. رحم الله. ممنون. الفاتحة على ارواحنا. اشكرك ابو سويف.